الحمد لله والشكر لله ولا إله إلا الله. يا نور يا قدوس يا حي يا الله، اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبنا محمد، وصل يا أرحم الراحمين على جميع الأنبياء والمرسلين، اغفر لنا الذنوب التي تحل النقم، واغفر لنا الذنوب التي تغير النعم، واغفر لنا الذنوب التي تهتك العصم، واغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء. يا الله يا الله، اغفر لنا الذنوب التي تقطع الرجاء، واغفر لنا الذنوب التي تعجل الفناء، واغفر لنا الذنوب التي ترد الدعاء، واغفر لنا الذنوب التي تكشف الغطاء. اللهم إن ذنوبنا لم تبق لنا إلا رجاء عفوك، فإنا نسألك بما لا نستحقه، وندعوك بما لا نستوجبه، ونتضرع إليك بما لا نستأهله، فلن يخفى عليك حالنا، وإن خفيت على الناس أمورنا، اللهم إن كان رزقنا في السماء فأهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك لنا فيه. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يران، أنت ثقتنا ورجاؤنا، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوقين، حسبنا الرازق من المرزوقين، حسبنا الله الذي لا إله إلا هو، عليه توكلنا، وهو رب العرش العظيم. كنت وتكون حيا لا تموت، تنام العيون وتنكدر النجوم، وأنت حي قيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. اللهم يا ربنا صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. نسألك يا الله، نسألك يا الله مغفرة تشرح صدورنا وترفع بها ذكرنا وتيسر بها أمورنا وتكشف بها ضرنا، إنك على كل شيء
إلا حلمك ولا ينجي من عقابك إلا عفوك. اللهم ارفعنا ولا تضعنا وانصرنا وارزقنا وعافنا من الآفات. سبحانك سبحانك ليس في حكمك ظلم ولا في نقمتك عجلة. اللهم مهلنا ونفسنا وأقل عثرتنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله.